قالوا لي روح على كافيه خذ لك هالنكتة بتغير مزاجك. ما أنا بالصحراء فقلت بقعد براحتي. ليش بتترقص؟ أنا هيك سيدي. عالشفة؟ عالحرفة يا أخوي. صباح الليل طرطورك بين ايديك. قربي كمان. قربت. فاتحة. متى بدنا نتزوج يا حمارة؟ شب حلاوة يعني، أنا كل الحارة بتحلف بجمالي صراحة يعني. هذا ضغط نفسي. شو رومانسية وما رومانسية؟ كلهم بيطلبوا نفس الطلب. يا بابا بلعك إياها هسه يا بابا. أنت مين؟ أنا العروس. راس عالم أمريكي. إن شاء الله عجبك. والباص بدك السريع ولا ال أبو شريف؟ الله معك يا ام شريف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا أحا. الضوء هو أسرع شيء في الدنيا. جوزها توفى، يعني صارت من نصيبك يا كبير. أنت كيف بتضرب ابنك حبيبك ضناك من لحمك ودمك؟ كولا كوسة في البلد. يا حبيبي.